عسلامة، وينكم؟ شنو أحوالكم؟ اليوم جبت لكم فكرة متاع شاي بنين ولا فطور خفيف على الآخر. مرحبا بكم في قناة عائلة فاطمة ومنظر. كما تشوفوا في الصورة اللي عنا باش نعملوا تالياتيلي بالشامبينيون وسكالوب ياسر بنينة وخفيفة. لهنا عنا المقارونة متاعنا. كما تشوفوا باكو كامل مانيش باش نستعملوا الكل، باش نستعمل جزء كهو منه. وعنا شامبينيون الأبيض هذا كيف باش نستعمل شوية باش ماهيش الكمية الكل. كان وصلتوا لهنا ما تنساوش الاشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنظر وجيم للفيديو. لهنا خديت كمية صغيرة متاع شامبينيون باش ننظفها. شامبينيون ما يتغسلش، جوست يتمسح ويتنحى يتقشر من الأطراف الكل. لهنا باش نمسح بالبابي الشامبينيون متاعنا او باش نقصو ونحطو مع الصوص. مع الصوص نستحقوا الكريم فريش تكون 30% ماتير غراس، يعني 30% مادة دسمة. وكيف نستحقوا أفاح اللي هو إكليل وزعتر، خاطر صوص بلانش تنجمو تزيدو ثوم، أنا ما حطيتش ثوم. ونزيدو الكبابة وسكنجبير نريحوهم ونزيدوهم للصوص متاعنا. لهنا نحاول ننظف الشامبينيون بالقدام، التراب كان موجود فيه تراب ونقشره. في الأثناء كون قصيت السكالوب متاعي وحطيته في المقلة باش يطيب. نقليه مع شوية زبدة ومن بعد نخلط عليه الشامبينيون متاعنا. الشامبينيون ما تغسلوهوش، جوست نظفوه بالسكينة كما تشوفوا. نحيو القشور البرانية بالطريقة هذيك ومن بعد نقصوه جرايل جرايل كما تشوفوا. ريسيت ياسر سهلة وخفيفة، مع الوقت فيسع تحضر. مع ضيق الوقت تويك الوقت فيسع يزربنا، ما نلقو ما نطيبو. هيك فكرة متاع عشاء ولا فطور بنينة وسهلة. هذه الكبابة اللي باش نرحيها، وذاك سكنجبير، وعندي نجمة الأرض كما تشوفوا طريف منها. باش نرحي كان الكبابة باش نخلطها مع الكليل والزعتر ونجمة الأرض باش نحطها في القلاية، وسكنجبير باش نبرش شوية منها باش تعطيني الجو المزيان في المطعم تاع الدجاج. لهنا باش نحضر القلاية متاعي، باش نحط الزبدة، باش نحط مغرفة متوسطة ماهيش كبيرة برشا من الزبدة باش نقليو فيها السكالوب متاعنا، نقصو طرونشيت كما تشوفوا صغيرة باش في ساعة يتبلنا وما نتعطلوش. هنا باش نحط ورقتين رند كيف باش يفوحولنا. وكان على الملح باش نزيدو من بعد، نديرو نقليوه من غير ملح ومن بعد نفوحو بالملح وبقية الفاح الاخر. لهنا نحاول نحمر الدجاج على نار واطية، ومن بعد باش نزيد كريم فريش كما وريتكم وسكنجبير من بعد. نحمروها على نار واطية باش يطيبلنا، ما نقويش في الغاز باش الزبدة متاعنا ما تحرقش. لهنا يكونوا بدا يحمر، زدت الفاحة متاعي اللي هو كليل وزعتر ونجمة الأرض حطيتها من اللون ما ريحتهاش. وذاك الماء من بكري هو يسخن باش من بعد نحط فيه المقارونة متاعي. نرجعوا للفاح، حكينا سكنجبير، حطينا توك الملح، حطينا الكبابة. الكبابة كيف تعاود زاد الفلفل الأكحل كان انتم ما تحبوا الفلفل الأكحل. وحكينا شوية سكنجبير. هنا باش نخليهم يتقلوا وباش نرجع ننظف الشامبينيون متاعي وباش نزيدو للخليط متاع الصوص. نقصو كيما تشوفوا طرونشات صغيرة ماهيش كبيرة باش في ساعة تذبلي وتجيبلي بالطريقة ذيك. وما يستحقش باش تزيدوا الماء ولا تغسلوه. كيف هكا نقشروه ومن بعد نقصوه طرونشات ونزيدوه للخليط متاع الصوص اللي عملناها اللي هي صوص البيضة. طريقة التنظيف متاعو سهلة. نخليو سكالوب متاعنا يتحمر ومن بعد نقصو الشامبينيون متاعنا نمسحوه بالكدا ونقصوه.
ونحطو مع الصوص نحطو الماء على جنب يتيبلنا باش من بعد يسخن لنا باش من بعد نحطو المكرونة وما نتعطلوش. لهنا كملت قصية الشامبينيون تاعي باش نحطو في القلاية تحمر لي شوية مع الصوص اللي عملناها ومع اسكالوب. من بعد ما يذبل لي بالكدا بالكدا الوقت هذاك نجمو نزيدو الكريم فريش. ماذا بيكم ما تحطوش الحكة الاخرى كيما الجبن هذيك القشطة على خاطر جامدة وماهيش باش تجيكم بالكدا. لهنا عندي باكل المكرونة متاعي باش نختار شوية مانيش باش نحط برشا خاطر الكمية متاع الصوص اللي عملتها شوية، دونك باش نختار 4 ولا 3 ونحطهم والباقي باش نحطوه في حكة بلار ونستحفظ بيه مرة أخرى نطيب بيه. هذه طريقة الحفظ متاعو تبقى مدة طويلة وما تفسدش خير من نحطوها في ساشيات ولا حاجة بلاستيك. لهنا هيك الصوص متاعي بريسك تقليت بالكدا بالكدا باش نزيد الكريم فريش متاعي نخليها تاخذ غلوة صغيرة من بعد نطفي عليها. في الأثناء تكون حطيت المكرونة تصمتت لي حطيت فيها الملح والزيت. من بعد هايك المكرونة حضرت لي نصفيها ونحطها مع الصوص متاعي تاخذ غلوة مع بعضهم. من بعد نطفي عليهم نبقى نحرك باش ندخل الصوص في وسط المكرونة وتاخذ الجو والمطعم متاع الدجاج والشامبينيون. خليها تنشح شوية على الغاز ومن بعد باش نزيد لها رشة متاع نعناع. هذه في آخر مرحلة وقت اللي بيجي باش نحطها في الصحن. لهنا العشاء متاعنا أحضر باش نحطه في صحن التقديم جاي بنين على الآخر. إن شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها. لهنا يسيح حطيته في طبق التقديم ياسر جاي بنين وخفيف ويشبع. نحاول نستويه ومن بعد خليت بطبيعتي شوية شامبينيون وشوية دجاج باش نحطهم من فوق كيما تشوفوا دوك نحيتهم على جنب جوست باش نزين بيهم ومن بعد باش نزيدهم جوست طرايف سكالوب اخر ترونش طايبة وحدها. هذا العشاء متاعنا حضر ما بقى لي كان نقولكم في الامان باي.